بالنسبة لهذا الترميم اللي تيديروا في الطرقان في مدينة مراكش، تيديروا بحال هذا الزفت هذا احمر مزيان، غير هو ما يكونش بوحدو، يكون هكا تطوار هكا زرق مثلا، ها هو التطوار جليج والزفت احمر. شوف طوارك تتبان دي في مدينة الصويره. نتمناو من المسؤولين يلتفتوا لهذه الملاحظة هذه. هنا جليج وهنا زفت احمر تيجي يا سلام. الطريق كي تتبان فيه واعرة، ما لا جا غير زفت احمر هو راه تيتطرب، خصو تيتخوى عليه الماء تيتغسل. الا تخلط معاه بشوية جليج بحال هكا تبان الارضية يا سلام، مع شوية الخضوره وداك الشيء ويبان احسن مدينة في العالم. هادي بلاصة في مراكش، ها هو جنب التطوار فيه ورقة وحده، انا باقي ما دار والو، لكن تضربات ورقة وحده، يعني تيبان داك الشيء عاد بالنسبة مقارنة مع مدينة الصويره. يعني كون كان داك الصفيف الجليج وصفيف نتاع الزفت وتكون القضية نايضه. حنا بعض الملاحظات اللي تنلاحظوا راه ماشي تناقدوا شي حيت لا شي حاجة، غير حنا هاد المدينة تنحبوها، تنحماقوا عليها وتنبغيوها تكون في مثابة البيت ديالنا، تنعزوا بها وتنفتخروا بها، حيت حنا ولاد مراكش ومغاربه قح. داكشي اللي مزروع فينا حنا في الدم، انه المدينة الا بانت زوينة وعطينا الذوق ديالنا راه قضية مزيان. لا هادشي ان شاء الله الحمد لله غادي في تطور مزيان مقارنة مع الماضي، كان داكشي شوية الحفاري وتكرفيسو. هادشي نتمناو من هنا لقدام تولي من احسن المدن اللي في العالم، ماشي بالهضره ولا بالقرنابي. وبالنسبة الى كنتينا هاد الشوانط هادو ان شاء الله ورمناهم وعطيناهم ندوخهم، ندخلوا لواحد البلايص اللي مهمولين باش ما يوقعناش داك المثل نتاع المزوق من قدام اش اخبارك من الداخل. راه كاين شي احياء راه واقيلا باقي ما دخلوا لهمش التهيئه، ربما ما عندهم لا ضو لا ما لا plan لا. يعني النقطة اللي خصنا نلاحظوها مزيان، هادي رسالة للمسؤولين، راه غير ماشي قلنا لك تنقدوا، حنا تنوجهوا رساله، حاولوا تلتفتوا للبلايص. مثلا كاين واحد الوسط وسط مدينة مراكش راه ممول، راه زباله، راه اش بنقول لكم، راه بحال شي قنبوله ضاربه في وسطو، هو عرست مولاي بوعزه امام ثانوية محمد الخامس. راه ما نقول لكمش الناس راه تما لا بلا ما بلا ضو، الناس تما حاليا في 2023 تنظموا مؤتمرات وداك الشيء، راه ما كاين لا ضو لا ما عند الناس لا plan. تتمشي تفيد على ال plan تيقول لك ممنوع التقسيم. عرفتي واحد الارض تما راه تتشري بملكيه، تتمشي تتسجل عليها، مثلا شريتي ب 20 مليون تتسجل عليها مليون او مليون و40، والاتعاب والمسائل والكروكي، تيجي المهندس تيدير الكروكي على اساس هاد الارض راه ما متيتراش، ماضيه زاكية. تتمشي تدفع ال plan، اش يقولوا لك؟ او هاد الارض راه ممنوع تقسيم في المدينة. هاد القانون امتى جا؟ ما عرفناش، حيت هي المدينة راه كلها كان فيها التقسيم وكان شي تنازل. هادي تنقول لك ملكية نتاعت الورثة. المهم تتمشي تيجي وتطلب ال plan، تتعطيهم الكروكي بالله ما متيتراش، يقول لك جيب لنا تقسيمه الورثة. تجيب لهم تقسيمه الورثة على اساس هادي ارض صافية راه نتاعت مواليها، ما تابعه لا ال titre لا يديك لا يخليك. اطفي.